شغلوا الماطور لا طفي حياتكم. ماتور دايم يشتغل. صبوا اللبن، طلعوا الزلاطه، التمر وين؟ جبت خبز الصمون. ماي ماكو. ماطور استشهد. سويت لنا بيتزا. وخر من فوق راسي رابطر. نزلت. تعي اذني. الاكل وين؟ العالم صب. رمضان شهر العطاله والعراق. رمضان كريم عليكم. كل عام وانتم بخير. لو جايين ويا اذان الفجر. تعالوا اخذوا المواعين، الخواجين، القلاصات. منا منا منا، تعال تعال منا. هذا مكاني هنا أنا واكلي يم بابا. اذن. فطروا، انا اخلص صلاة واجي. اذن يا مرم، المرقه مال حلو شوي. صبي لي لبن ها. يصبي لي هواك اشرف، فضحتني. اسم الله اسم الله. الاكل عالمي يخبر، عشت ايدكم. ما متعود على هذا الاكل. اقوى شيء مرتي تسوي لي تمن مصموط، بوتيته خبوط، اندومي ممطوطه. خايبة عايبه خايسه. لعد واللي يصنف على اهلي واللي يسهر لليالي والجلف بالبيت. شنو رايك نلعب بيك بحيبس بعد الفطور؟ لا لا روحي واني اللهم لا تحرمنا من لمتنا الرمضانية. اخر واحد يقوم هو يشيل السفرة. رمضان يجمع.